السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، شو اخباركم؟ معكم سجاد، جاتكم فيديو جديد. ورجعت المقدمة تعبانة فيها، يلا خلنا نعيدها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، شو اخباركم؟ معكم سجاد، جاتكم فيديو جديد وفيديو معكم شباب ماينكرافت في okay، لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس شباب، let's go. okay، رجعنا من جديد للعبة. طبعا يا شباب، مثل ما تشوفون انا هسه بقرية، لكن ما مهجورين، اكو ناس قرويين طفروا من القرية. okay، مثل ما تشوفون هو هذا طبعا منطقتي، طورتها شوية. Okay، فهنا عندي هذه المزرعة، okay، وهنا حظيرة الدجاج. Okay، فمثل ما تشوفون سويت هيك هنا اوزنهم، تاي تلقى ذاك اليوم خنزير وبقرة يمكن هنا. يلا يلا، okay، لا، واحد بدجاجة. طبعا هذا شباب جالس ما يعرف، يعني انا اوريكم شكله وشوفوا شنو هو. Okay، قولوا لي شباب شنو هذا، قولوا لي شنو هذا واكتبوا لي بالتعليقات، هذا علم ولا ما انا قلت. Okay، راح اعطيكم خيارات، ولا هو ما يحتاج خيارات، هو اصلا ما اعرف شنو هذا الشي. هذا شباب العلم. Okay، را طبعا صوف محتاج احمر واسود واخضر بس، وابيض هم ياسمين اجيبهن، ما ادري بعدني ادور. Okay، يمكن اقدر الون الخروف، يمكن يا شباب، على ما اعتقد يمكن. Okay، هنا عندنا ال diamond، اغراض الموارد، يمكن انا نطلع 1000 مرة. Okay، وهنا عندنا اغراض، في يلا شنو فرن 31. Okay شباب، okay، زين زين، هاي يمكن خلنا اتذكر شباب كنت اسوي فيها، ما ادري. ذكرت كنت اريد اسوي سقيفة للبيت مالتي، لان مثل ما تعرفون قاعد تنطر بالعراق، فاكتبوا لي بالتعليقات منو هو تمطر عليه على دولته. Okay، انا اسوي من هنا، اعتقد من المراية، لا، من يم المراية بعد. Okay، شوي راح يعني تصغر. Okay يا شباب، ما عاد اتورط، ما عاد اجيب العيد بلوكة. Okay، طبعا هي مو bedrock على مود اجيب العيد. Okay، لكن يعني شوية what. Okay، خلصنا، فيلا مو مشكلة مو مشكلة، عندي هنا هواي cobblestone. Okay، اوه، هاي راح نقول تحولت الى هاي. Okay، what، هاي شوية قاعد لازم اغيرها، في ذلك اول شي خلينا نكسر هاي ال dirt ايات. يلا، okay، يلا خلينا نكمل. الله، خشنو؟ What؟ ايه، هنا نحطها هنا. والله كم شغلة، كمل. يلا نكسر هذا وهاي يا شباب وهاي. Okay، صارت عندنا 20 بلوكي. فهسه نروح نسوي قاع هيك بهذا الشكل. هاي تورطت بهذا البلوك يا شباب، تورطت. Okay، بس ثواني كمل. طبعا هاي في، يلا خلي بس الدروع بس. Okay، what؟ شوف، بقدر احول هذا، خسارة على ما اعتقد 32 2. Okay، هاي لازم لها هاي يا شباب. What؟ بعد يلا في. Okay، خلينا نسوي قاع هيجي. اول شي خلينا نكسر ال dirt كله. في okay، يلا خلينا نسوي تعديلات على المنطقة شوي. يلا سوى هذا حل ما نتحول هذا شباب gravel مرتاحين عندي. Okay، يلا شيل هذا ال dirt كله لحد هنا، لحد هنا يا شباب. Okay، يلا نكمل يا شباب. يا شباب، راح اسوي حركة بس. يمكن يصير يمكن لا. فراح اضبط القاع مرة ثانية. okay، لا، هي تضبط الحركة، بس اهم شي يا شباب ان ما يصير مشكلة بالمنطقة. ف okay، كم block اخترقت بالله؟ كم block؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، يلا ستة. okay، خمسة. okay، هنا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. تدرون صدق؟ Okay، فيلا يلا هذا. Okay، يمكن خلينا نسوي هاي المنطقة يا شباب، بعد ما راح نحتاجها. شو نسوي بالمقابل؟ Okay، يلا صار زين. Okay يا شباب، هسه اوريكم الحركة. طبعا مثل ما تشوفون الحركة. Okay، يلا نكمل هاي ال block وهنا، وبعدين هنا. Okay، وهاي هنا يا شباب، وهنا. Okay، ونقول نحط لنا، خلينا نفتح مجال يا شباب جديد. في okay، فصار هذا الشي. في طبعا انتم بتشوفون قاعة عادية هاي هسه، وهسه يا شباب راح نحولها الى قاع اسطورية. Okay، في يلا عبا شباب صرفنا. في okay، هسه حصلنا يعني اشياء زينة. في okay، يلا خلينا ناخذ ذني الدياتات، يعني ما نحتاجها. في طبعا الطريق يمكن راح شوي يستاهل. في okay، يلا نبدأ. Okay، هنا block وهنا وهنا يا شباب وهنا. Okay، يلا نحط هنا وهنا. طبعا ادري متأخر شوية بالقناة، في هاي المرة قدر الامكان ما راح احاول اتأخر. Okay، شوف هذا شباب الطريق، ولا هو يعني مو كلش. راح اكمل على كبده. Okay، هنا nice. بعد ثواني، خلينا نشوف. خليني احط هنا يا شباب هنا. Okay، صارت هنا ثلاثة ثلاثة، كلها ثلاثة. Okay، هسه يا شباب هاي الحشوات راح احطهن بهاي. Okay، راح اشيلهن يا شباب بهذي. نسيت، ما اعرف شنو، ولكن راح اسوي هاي الحركة. Okay، واحطه هنا. في يلا ده هاي هنا. بس يا شباب كم block هذين؟ ثلاثة ثلاثة، هاي ثلاثة. يلا خلينا نحط هاي هنا. يلا في okay، مثل ما تشوفون يا شباب هاي سويت هاي الحركة. في هسه علي من نحول على dirt، وخل نشوف شلون راح نتحول على dirt. واحدة واحدة. Okay يا شباب، بنكسر الكرك، هي هاي النتيجة. Okay، مو مشكلة. عندي هذا على ما اعتقد، وين؟ اعتقد هنا. Yep، عندي 32، او عندي من هذا يا شباب، عندي من هذا. إيه، ركز ركز ركز، حطه معايا. Okay، فنقول شغلنا جيد. Okay، في راح اسوي من هاي ال block ات. هواي حصلت، what؟ يا هواي هواي. Okay، يلا نجيب ذن هنا. يلا let's go، حط هنا block ات يا شباب. طبعا راح يكون طريق اسطوري. في okay، يلا هنا block ات، واحد، اثنين، ثلاثة. في okay، يعني اسطورة تقريبا. في okay، وهذا التعب ما ادري يا تعب. اي block يعني احاول على ال pickaxe انكسر. في okay شباب، طبعا هذا كنا ابيض. والله شباب شوي ثواني وارجع لكم يا شباب، خلنا نتذكر شغلة. شباب تذكرت علم العراق لونه ابيض من هنا، هي هاي تشبه اللون الابيض. Okay، والله خلنا نصعد، خلنا نصعد بال dirt، اصعد. يا ريت هاي البيكات تنفع. هنا واحد. okay يا شباب، يلا okay، يلا نصعد مرة ثانية. شو نسوي بعد؟ okay، يلا. في بعدين هنا نحط، يلا حصل ال block، يلا احنا okay. يلا بعد يا شباب، سوينا هاي يا شباب اللون الابيض بالعلم، في فوق احمر لو اسود. الاسود جوا على ما اعتقد، يمكن الاسود جوا. راح اشوف يا شباب، راح اشوف اللون مال العراق. okay، في okay، حصلت. طبعا هاي هنا، طبعا راح احط لون اخضر بالنص. طبعا اذا حصلنا صوف راح اسوي اشياء. okay، والله خلينا نسوي شباب هاي يجي مع تعديل بسيط. يلا كسر. okay، بعدك وين هاي البلوكات؟ okay، حصلنا هاي ال block. يلا واحد. okay، يلا هنا شو نحط؟ نحط، شو نحط؟ okay، نحط هاي. okay، واحد، اثنين، ثلاثة. طولها، لا لا، والله خلنا نشوف هاي ايش طولها. 5، معناها يا شباب هنا همين 5. شو نحط هنا؟ واحد. ايه، okay، خلينا نكسر هذا. ادري قمت اطول بالمقطع. okay، مو مشكلة، خليه. وهنا نفس الحالة. هاي اخي، شنو هذا اليوم بالبلوكات؟ what؟ شنو شنو شباب؟ هاي بلوكات تضحك علي. okay، في حاطينها. يلا هسه شو نسوي هنا؟ نسوي شي؟ لا لا، ما ادري شو نسوي. فيلا هاي بلوكات خلي خلي على حالها، لان هاي جنها وصاخة يعني. اشيلها؟ لا لا، ما اشيلها، خليها. طبعا مثل ما تشوفون يا منطقتي، في اعتقد حصلت بيض. وليش ما حصل بيض؟ البيض شو اسوي فيه؟ يلا طاع. okay، شوف هذا خنزير طب الحظيرة، العفو. okay، ما يحترمني ويطب بدون ما يقول لي انت شو تسوي هنا. okay، يلا نحط هنا التايات شوية. Okay، يلا حط هنا، يلا. okay، لا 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 شباب، انا احط هاي البلاكات هيك يعني. يلا في ايه. Okay، طبعا ادري قمت اطول شوي بالماينكرافت، يعني لعبة جدا اسطورية. Okay، يلا طبعا الحلقة الجاية يمكن راح انزل روبلوكس. ايه، يلا دير وجهك هناك احسن على مود تحميني. Okay، يلا. What؟ شباب، ما انتبهت على الاكل، ما انتبهت على الاكل نهائيا. طبعا شباب، كنا منطقة صارت حلوة. Okay، بس محتاجين نسوي علم العراق، نقول احنا عراقيين بهاي المنطقة. Okay يا شباب، هنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا like واشتراك وتفعيل الجرس. شوي خلينا نعدل من حكي. Okay، فيلا خلينا نحط الاغراض هنا. يلا نحط هاي هنا. Okay، وهنا وصلنا لنهاية الفيديو. تنسوا like واشتراك وتفعيل الجرس وبس يا شباب، مع السلامة.